اللهم إنك تعلم ما يدبرون لنا من وراء ظهورنا، وتعلم ما ينعتوننا به في عوراتنا، وتسمع ما يقولون عنا ما ليس فينا، وترى كيف يؤذوننا وينتظرون سقوطنا. اللهم إني أشهدك أني لن أسامح من ظلمني ومن آذاني ومن استغلني ومن استغفلني ومن غدر بي ومن خانني ومن كذب علي في غيابي ومن قال عني ما ليس فيني. اللهم أنت حسبي في من ظلمني، وأنت حسبي في من ذلني، وأنت حسبي في من قهرني، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. اللهم يا من لا ترد دعوة من دعاك بصدق الإيمان، أنت تعرف ما في القلوب وتعلم سر الإنسان، فبحق عدلك الذي لا يضام، وبحق اسمك الذي تزاح به الأحزان، اللهم يا من بيده كل شيء ومقانيد الأمور، أنت حسبي ووكيلي ونصيري في ظلمة الدهور، فانصرني على من بغى علي واجعل كيده هباء في الرياح يدور، يا رحيما بعبادك الشكور. اللهم إني أحاول فأوصلني، وإني أخاف فأمني، وإني أتعثر فأقمني. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي، اللهم افتح لي ما تسكر ويسر لي ما تعسر، اللهم ارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع، اللهم ارزقني خيرا لم أفكر به، اللهم حقق لي أمنيات ظننت أنها مستحيلة. اللهم إنك تعلم ما يفرحني وتعلم ما يشغل تفكيري وما يضيق به صدري، يا رب وكلتك أموري كلها دقها وجلها، فأصلح لي شأني كله، اللهم لا تجعل حاجزا بين دعائي واستجابتك، واجبرني جبرا يليق بعظمتك، اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، رب اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر.
اللهم لا تجعلني ممن يستهزئ بعبادك ثم يبتلى. اللهم إني أعوذ بك من شر لساني ومن شر نظري ومن شر نفسي. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ما أخشاه أن يكون صعبا فهونه، وما أخشاه أن يكون عسيرا فيسره، وما أخشاه أن يكون شرا اجعل لي فيه خيرا. اللهم يا من دبر ليوسف أمره، دبر لي أمري وأصلح حالي. اللهم اقض حاجتي وفك كربتي وآنس وحدتي. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي. اللهم ردني إليك لو ابتعدت، واغفر لي إن أذنبت، واعف عني إن أخطأت، وقربني من أحببت. اللهم يا فاتح الأبواب ويا مسبب الأسباب، اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع وخيرا لم أفكر به، واستجابة دعوات أكررها دائما. رب وفقني، سخرني وبشرني، أرح بالي وقلبي وأسعدني، اعف عني وارحمني وقر عيني. اللهم اجعل كل ما يتمناه قلبي تراه عيني. اللهم استجب لي كل ما أعجز عن قوله، يا كريم أكرمني. اللهم إني أعوذ بك من كل غيبة ونميمة وعقوق الوالدين وتأخير الصلاة والنظر إلى الحرام والكذب، وعن كل الذنوب والخطايا. اللهم إن زادت همومي فأزلها، وإن ضلت نفسي طريقها فردها. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله. رب اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. اللهم لا تجعلني ممن يستهزئ بعبادك ثم يبتلى. اللهم إني أعوذ بك من شر لساني ومن شر نظري ومن شر نفسي. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين،
إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أحاول فأوصلني، وإني أخاف فأمني، وإني أتعثر فأقمني. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي. اللهم افتح لي ما تسكر ويسر لي ما تعسر. اللهم ارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع. اللهم ارزقني خيرا لم أفكر به. اللهم حقق لي أمنيات ظننت أنها مستحيلة. اللهم إنك تعلم ما يفرحني وتعلم ما يشغل تفكيري وما يضيق به صدري. يا ربي وكلتك أموري كلها دقها وجلها، فأصلح لي شأني كله. اللهم لا تجعل حاجزا بين دعائي واستجابتك، واجبرني جبرا يليق بعظمتك. اللهم اجعل كل ما يتمناه قلبي تراه عيني. اللهم استجب لي كل ما أعجز عن قوله، يا كريم أكرمني. اللهم إني أعوذ بك من كل غيبة ونميمة وعقوق الوالدين وتأخير الصلاة والنظر إلى الحرام والكذب وعن كل الذنوب والخطايا. اللهم إن زادت همومي فأزلها، وإن ضلت نفسي طريقها فردها. اللهم ما أخشاه أن يكون صعبا فهونه، وما أخشاه أن يكون عسيرا فيسره، وما أخشاه أن يكون شرا اجعلني فيه خير. اللهم يا من دبر ليوسف أمره، دبرني أمري وأصلح حالي. اللهم اقض حاجتي وفك كربتي وآنس وحدتي. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي. اللهم ردني إليك لو ابتعدت، واغفر لي إن أذنبت، واعف عني إن خطأت، وقرب لي من أحببت. اللهم يا فاتح الأبواب ويا مسبب الأسباب، اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع وخيرا لم أفكر به، واستجابة دعوات أكررها دائما. ربي وفقني، سخرني وبشرني، أرح بالي وقلبي وأسعدني، اعف عني وارحمني وقر عيني. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا
فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. يا صاحبي عند شدتي، ويا مؤنس وحدتي، ويا حافظي في غربتي، ويا ولي نعمتي، يا كاشف كربتي، ويا سامع دعوتي، ويا راحمي في عبرتي، ويا مقيل عثرتي. اللهم فرج من عندك كرب الوثيق، واكشف عني كل شدة وضيق، واكفني ما أطيق وما لا أطيق. اللهم اغفر للذنوب التي تحل النقم، واغفر للذنوب التي تغير النعم، واغفر للذنوب التي تهتك العصام، واغفر للذنوب التي تنزل البلاء، واغفر للذنوب التي تعجل الفناء، واغفر للذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر للذنوب التي ترد الدعاء، واغفر للذنوب التي تمسك غيث السماء، واغفر للذنوب التي تحبس الأرزاق. يا مسهل الأسباب، أكثر من حولنا الأحباب، ولا تغلق أمامنا الأبواب، واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من فواجع الأقدار، ومن فقدان الأهل، ومن حزن القلب، وحرقة الشعور. يا من تسمع الأصوات وإن خفيت، وتقضي الحاجات وإن عظمت، وتجيب الدعوات وإن ثقلت، وتغفر الزلات وإن كثرت. اللهم اجعلنا ممن استغاث بك فأغثته، ودعاك فأجبته، وتضرع إليك فرحمته، وتوكل عليك فكفيته، واستعصم بك فعصمته، ووثق بك فحميته، واستهداك فهديته، وانقطع إليك فأويته، واستنصر بك فنصرته، وتاب مقبلا توبة، وأناب إليك فرحمته. اللهم اجعلنا من الشاكرين، وادخلنا في رحمتك، وأنت أرحم الراحمين، واغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم يا مسبب الأسباب، يا فاتح الأبواب، ويا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الزلات. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. اللهم في هذا اليوم اجبر خواطرنا، وأسعد قلوبنا. الله
من الكلام لا أعلم كيف أرتبه ولا أعلم كيف أقوله فإنك تعلم وهم لا يعلمون وإنك تقدر وهم لا يقدرون اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكري ولا تبتليني ببلاء يعجز عنه صبري اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير اللهم صف قلوبنا واغسل ذنوبنا واستر عيوبنا وزك نفوسنا اللهم اجعلنا ممن طاب ذكرهم واستمر أجرهم في حياتهم وبعد موتهم اللهم يا ودود أسألك لذة السجود ودعاء غير مردود وفرجا ورحمة منك يا معبود وأبعد عنا البلاء ورفع شأننا ومقامنا في الأرض والسماء اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم لا تحرمنا من أمنية تفرح قلوبنا وتوبة تجلي همومنا وتوفيقا ينير دروبنا وسعادة تذهب أحزاننا وبركة تلازم أعمارنا وعملا يرضيك عنا اللهم ندعوك أن تصلح حالنا وتسعد حياتنا وتحقق ما في بالنا اللهم إنا في كرمك طامعون ولعفوك قاصدون ولرضاك راجون فلا تحرمنا من حبك وعفوك ورضاك يا من على العرش استوى يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك اللهم اجعلنا في هذه الليالي المباركة من الذين تسلم عليهم الملائكة يا رب تقبل منا وعلى طاعتك أعنا وأكرمنا ولا تهنا اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا
وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا من جاء ولا من جاء إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا وحيثنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم إني استودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد. يا مؤنس وحدتي، يا راحمي في غربتي، ويا ولي نعمتي، ويا مفرج كربتي، ويا سامع دعوتي. ارزقنا سعادة تمحو الأحزان، ويقينا يزيد الإيمان، وصحة تعافي الأبدان، ونسمات ملؤها الاطمئنان. واكتب لنا محو الذنوب، وستر العيوب، ولين القلوب، وتفريج الهموم والغموم. اللهم ألهمني في أمر الصواب، ويسر لي في كل مسألة جواب، ونجني من كل أنواع العذاب، وبيض وجهي يوم يشتد الحساب، وزين مجلسي بخير الأصحاب، واجعل دعائي مستجاب. يا قاضي الحاجات، يا كاشف الكربات، يا مجيب الدعوات، يا غافر الزلات، يا فارج همومنا، ويا شارح صدورنا. اصلح أحوالنا، وحقق آمالنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، واسعد قلوبنا. اللهم سعادة تمحو الأحزان، وصحة تعافي الأبدان، واحفظ علينا النعم وادفع عنا النقم، وارزقنا حلو الحياة وخير العطاء وسعة الرزق وراحة البال ولباس العافية وحسن الخاتمة.
اللهم لا تجعل لنا جرحا إلا لأمته، ولا كسرا إلا جبرته، ولا ألما إلا سكنته، ولا وجعا إلا أبرأته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا حزنا إلا أذهبته.